السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهارده عن موضوع شائع جدا وهو الشخير. الشخير ده صوت بيجي نتيجة اهتزاز سقف الحلق لما يكون المريض فاتح بقه. أسباب الشخير الشخير ليه أسباب متعددة وبتبقى غالبا موجودة كلها عند نفس الشخص. نتيجة بيكون في انسداد في النفس في الأنف، نتيجة تضخم غضاريف في الأنف، نتيجة عوجاج في الحاجز الأنفي، نتيجة وجود لحميات، نتيجة وجود لحمية في البلعوم الأنفي، نتيجة وجود بيس هوائي في الغضروف الوسطي، أو نتيجة سقوط في سقف الحلق على مستوى الفم، نتيجة تضخم في اللوز، نتيجة تضخم في قاعدة اللسان، أو نتيجة أي مشاكل في الحنجرة. كل ده بيضيق مجرى الهواء فبيخلي يحدث الشخير. الشخير دي ما ينفعش نقول إن إحنا نعالجه أو ما نعالجوش، لأن هو الشخير ده بداية لحدوث متلازمة انقطاع النفس أثناء النوم، ودي حاجة خطيرة قوي لأن بتقلل نسبة الأكسجين اللي رايح للقلب، الأكسجين اللي رايح للمخ، تؤدي إلى لا قدر الله جلطات في المخ، جلطات في القلب، عدم انتظام في ضربات القلب. فبالتالي دي حاجة خطيرة لازم تتعالج، مش رفاهية إن أنا أعالجها أو ما أعالجهاش. طيب تشخيص الشخير وأسبابه ده أهم حاجة علشان نعرف نعالجه صح. فلازم تروح لدكتور متخصص في علاج الشخير، هيعمل لك منظار على الأنف، منظار على الحنجرة، ولو في انقطاع في النفس اثناء النوم، وياخد منك تاريخ مرضي طبعا مهم سواء منك او من الزوجه، او لو كانت سيده من الزوج، عشان نشوف هل في انقطاعات في النفس اثناء النوم ولا لا. لازم نعرف الوزن بتاعك كام، محيط الرقبه كام، الطول كام. كل الحاجات دي بتدينا معلومات عشان نعرف الحاله المرضيه بتاعتك واصله لحد فين. ولو في انقطاع في النفس اثناء النوم بنطلب حاجه اسمها دراسه نوم. ده مكان بتروح تنام فيه وبيدون كل اللي بيحصل اثناء النوم، الشخير وقوته وحدته ومدته وضربات القلب ونسبه الاكسجين ولوزن المخ، وبيدينا دي حاله عن كل اللي بيحصل اثناء النوم. بعد كده العلاج بتاع الشخير، لان اول حاجه طبعا في اهم حاجه انقاص الوزن. انقاص الوزن بيحل مشاكل كتير قوي في موضوع الشخير وانقطاع النفس اثناء النوم. ثانيا مريض ممكن يحتاج عملية، أو في حالة انقطاع النفس أثناء النوم المتوسط والشديد ممكن يستخدم جهاز السباب أو جهاز الدفع الإيجابي. ده بيدخل هواء فبيفتح مجرى الهواء، فبالتالي انقطاع النفس أثناء النوم ده بيتحسن. أو عمليات بقى، والعمليات دي غالبا بتكون على كذا مستوى، يعني مستوى الأنف، مستوى الحلق، مستوى اللسان، مستوى اللسان ومستوى الحنجرة، ودي على حسب ما احنا بنشوف بالكشف. وحاجة اسمها معمل أثناء معمل تخديري قبل العملية، بندخل منظار جوه الأنف ونشوف كل مستويات مجرى الهواء، ونشوف الانسداد بيها بيكون شكله ازاي، وبالتالي العلاج بتاعه بيكون أكثر دقة وأكثر نفعا للمريض. أتمنى إن يكون فدناكم في الفيديو دوت. متنسوش تتابعونا على قنوات على اليوتيوب وقنوات السوشيال ميديا. شكرا.